انا كيما هكا نهضر في الدار كي بالعربيه، مع ماما بالعربيه، مع فاميلتي بالعربيه. Des fois تجيني ثقيله، ما غاديش نكذب عليك، بصح la personnalité تاعي خص تكون naturelle في les vidéos.